السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدكم الله إخواني في الدنيا والآخرة، وأهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الجديد الذي اسمه درر من سور، مع أخي الشيخ بدر المطيري. حياك الله شيخ بدر. أسأل الله جل في علاه أن يفتح علينا في هذا البرنامج بإذن الله. سنبدأ من سورة الفاتحة وسننتهي إلى سورة الناس، وأسأل الله الإعانة والتوفيق في هذا البرنامج وأن يبارك فيه. وأول ما نستفتح به هذه السور وهذه الدرر وهذه التأملات هي سورة الفاتحة، هذه السورة العظيمة، هذه السورة التي هي أفضل سورة في كتاب الله عز وجل، هي السبع المثاني، هي أم الكتاب، هي الشافية، هي السورة التي لا تصح الصلاة إلا بها. سورة الفاتحة أحبابي هي أعظم سورة في القرآن. يقول أبو سعيد رضي الله عنه: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد. فلما أراد أن يخرج النبي صلى الله عليه وسلم من المسجد قال له أبو سعيد رضي الله عنه: يا رسول الله، ألم تقل لي أنك ستعلمني سورة هي أعظم سورة في القرآن؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. هذه السورة العظيمة نزل ملك من السماء من باب لم يفتح قط إلا في ذلك اليوم. نزل هذا الملك يبشر النبي صلى الله عليه وسلم بهذه السورة. قال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي من قبلك، سورة الفاتحة وخواتيم سورة البقرة، لم تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. استفتح الله عز وجل سورة الفاتحة بقوله: الحمد لله رب العالمين، فاشتملت هذه الآية جميع المحامد لله عز وجل. نحمده الله عز وجل على أسمائه الحسنى وعلى صفاته العليا وعلى إنعامه ونعمه التي لا تحصى سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين. تأمل واستحضر أن الله عز وجل هداك، وأن الله عز وجل أوقفك بين يديه جل في علاه. لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. استفتح الله عز وجل كتابه بقوله: الحمد لله رب العالمين. وآخر كلام أهل الجنة: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. من أسماء سورة الفاتحة الشافية الكافية، شفاء من كل داء، شفاء من أمراض القلوب وشفاء من أمراض الأبدان. يقول ابن القيم رحمه الله: كثيرا ما كنت أسمع شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول: إياك نعبد فيها علاج الرياء، وإياك نستعين فيها علاج الكبرياء. إياك نعبد تذكرك بأن لا تصرف شيئا من العبادة إلا لله، وإياك نستعين تذكرك بأنك مسكين لا تستطيع على شيء إلا إذا أعانك الله عز وجل عليه. فما لم يكن بالله لا يكون، وما لم يكن لله لا ينفع ولا يدوم. وإذا كان في البدن داء ففي الفاتحة الشفاء. اشتملت سورة الفاتحة على أركان العبادة الثلاثة: المحبة والرجاء والخوف. قال الله: الحمد لله رب العالمين، تورث المحبة لله عز وجل. الرحمن الرحيم، تورث الرجاء فيما عند الله عز وجل. مالك يوم الدين، تورث الخشية والخوف من رب العالمين سبحانه وتعالى. ونتيجة هذه كلها في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. سورة الفاتحة أعظم سورة في القرآن، تضمنت دعاء واحدا فقط كل يوم نطلب 17 مرة، وهو طلب الهداية: اهدنا الصراط المستقيم. تعلم أن هذا المطلب
هو أشرف المطالب وأعظم المطالب أن يهديك الله إلى الصراط المستقيم، لأن نعمة الهداية هي أكبر نعمة، فيها سعادة الدنيا والآخرة، فيها عز الدنيا والآخرة، فيها نجاح الدنيا والآخرة. فإذا حصلت عليها وأعطاك الله إياها فاعلم أنك لست وحدك في هذا الطريق، فقد سبقك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فاستأنس بهم واقتدي بهم ولا تتشبه بالمغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم. لماذا دائما نسأل الله عز وجل الهداية وقد هدانا؟ لأننا بحاجة إلى الهداية أشد من حاجتنا للطعام والشراب، ولأن الهداية لها معان كثيرة عند أهل العلم. قال الله عز وجل: اهدنا الصراط المستقيم، أي دلنا على الصراط المستقيم، أسلك بنا على الصراط المستقيم، ثبتنا على الصراط المستقيم، زدنا هدى ونحن على الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. من ثبت هنا على الصراط المستقيم ثبت هناك على الصراط الذي على متن جهنم وعبر إلى جنات الخلود. سورة الفاتحة أجمل ما فيها هي المناجاة التي بينك وبين الله. يقول الله في الحديث القدسي: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله: حمدني عبدي. وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله: أثنى علي عبدي. وإذا قال العبد مالك يوم الدين قال الله: مجدني عبدي. وإذا قال العبد إياك نعبد وإياك نستعين قال الله: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. وإذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الله: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل.